السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد على لا بروسيدور ديال المارياج فرانكو ماروكان. دونك كما شفنا في الفيديو اللي فات شفنا لا بروسيدور اون جينيرال ديال المارياج فرانكو ماروكان اللي قلنا هو الزواج بين مغربي وفرنسيه ولا فرنسي ومغربيه. دونك في الفيديو اللي فات هضرنا على لا بروسيدور اون جينيرال، هضرنا على كاع لي زيتاب. دونك في هذا الفيديو هذا غادي نهضر على سي سي ام، هي لي سيرتيفيكات كاباسيتي دو مارياج. دونك هذه هي اول حاجه خصني باش نبدا. دونك خصني تكون عندي هاد لو سي سي ام باش نكمل لي زيتاب ديالي. دونك كنعرفوا سي سي ام، سينيفيكاسيون ديال سي سي ام هي سيرتيفيكات كاباسيتي دو مارياج، اللي بالعربيه هي شهاده الكفاءه الزوجيه. دونك هاد الورقه هادي ديال سي سي ام ديلي ولا الوقيته باش غنشدها خصني نحسب 2 موا حتى 3 موا، ودي فوا كانت تخرج قبل، دي فوا تخرج قبل. بحال مثلا في لو كا ديالي انا كانت خرجت ليا في 1 موا، دونك 2 موا حتى 3 موا. دونك هذا هو الديل ديالها فاش تخرج. دونك لو بوت علاش سيرتيفيكات دو كاباسيتي دو مارياج وعلاش سي سي ام؟ سي سي ام هي باش يفيريفيو فريمون لا موتيفاسيون ديال لي كوبل، بانه الزواج حقيقي ماشي مارياج بلون، وباش يعرفوا بانه واش كاين شي اوبوزيسيون على لو مارياج. دونك حيتاش باش نمشيو ندوزو لونتروتيان في الكونسيلا اون فرانس. دونك ابخي في لا ميري ديال الكونجوا فرونسي افيشاو دي بون، فوالا في لا ميري هاد لي بون هادو افيشين بانه كما تنقولوا بالعربيه التشهير بالزواج، بانه هاد الكونجوا فرونسي نو برينو ديالو، بروفيسيون ديالو، دات نيسونس، بانه غادي en train de préparer un mariage avec le conjoint marocain. تكتبوا السميه ديالك، العنوان، l'adresse، toutes les informations. voilà. دونك هذا تيبقى واحد اون سيمين حتى 2 سيمين في لا ميري. دونك ما كانش شي اوبوزيسيون، شي معارضه على هذا الزواج هذا. par exemple le conjoint français il est déjà marié ou il est pas divorcé ou il y a un problème. donc ça si ça passe bien donc c'est bon. après قلنا تكون واحد الفيريفيكاسيون على الزواج واش فريمون سي ان مارياج، سي ان فري مارياج، سي با مارياج غري و بلون. دونك حتى لهنا سي بون. ابخي قلت على السي سي ام فاش ندوزو لونتروتيان تعطانا تيسولنا لاجون واش سي سي ام الورقه فاش غتخرج تاع سي سي ام واش بغيتو تشدوها في الكونسيلا، تجيو تشدوها في الكونسيلا ولا تصيفط لا فرانس في لاميريك. دونك هنا حيتاش الكونجوا ماروكان ما عندوش لاكسي، ما عندوش الحق لاكسي للكونسيلا دو فرانس، ما عندوش الحق باش يعيط باش يدوموندي دي نوفيل على السي سي ام. دونك غير الكونجوا فرونسي هو اللي عنده الحق، الكونجوا ماروكان ما عندوش الحق. دونك هنا سي ميو تختاروا انه سي سي ام يجي لا فرانس. فوالا. ابخي الكونجوا فرونسي يمشي يشد الورقه تاع سي سي ام. اي ابخي هنا دونك سي بون. دونك هنا عرفنا على واحد دي زانفورماسيون على سي سي ام. هادشي ماشي مهم، وفبا مهم خصنا نعرفوا شنو تنديرو، شنو هاد الورقه هادي واش غتنفعنا. دونك غير حاجه وحده باش نشير لها، هو ان السي سي ام الفاليديتي ديالو عام. دونك الا فات عام خصني نعاود عاوتاني نعاود السي سي ام، نعاود ندفع باش نشد عاوتاني نوتخ دوكيمون. دونك السي سي ام هو عام، الفاليديتي ديالو عام. دونك او بو ديال هاد العام هذا خصني نكون ديجا راني في لا بروسيدور ديال لو مارياج. فوالا. دونك هادي من جهه. دونك اول حاجه باش غنبدا، دونك فوالا فهمنا شنو السي سي ام. اول حاجه باش غنبدا هو الرونديفو. دونك تمشي لو سيت تاك باش ناخذ رونديفو. انا ديجا هنا في لو سيت باغ اكزومبل تاك تنكري رونديفو. فوالا سي سي ام رابا، كازا، فاس، اكادير. دونك على حساب لا ريجيون فين كاين. بحال مثلا كنت ساكن في سلا ولا في تماره، دونك القنصليه تابع لها هي غابا. كنت مثلا ساكن في خريبكا، واتزام، بنملال، دونك تابع الكازا. فوالا ainsi de suite. Donc par exemple Casa, tac, voilà, et après نمشي
rendez-vous. Cliquez ici pour prendre un rendez-vous pour votre dépôt de demande du certificat de capacité de mariage. Tac, voilà. تمشي لهنا prend rendez-vous. هاد الرونديفو اللي تيشدو سي الكونجوان فرونسي. سي با الكونجوان ماروكان. دونك الكونجوان فرونسي هو اللي غادي يشد الرونديفو. تمشي هنا تاك سويفون. نمشي نشوف لي دات اللي كاينين ديسپونيبل. دونك هنا ما عنديش بزاف تاع لي دات. تاك تاك كاين 18 اكتوبر لو 14. داك هنا اون فونكسيون ديال لي دات هنا تخلي انه الكونجوان فرونسي باش يشد يريزيرفي البي ديالو. دونك هنا ديسمبر و جانفي باقي ما تافيشاش. دونك هادي عندي 14 لو 21. دونك كل مره ندخل نشوف لو سيت حيتاش كاين ديجا توجور دي ميزاجور كاين دي زانولاسيون. دونك فوالا باغ اكزومبل نشوازي لو 21. تاك هنا تعطوني جوج ديال الاختيارات 8h45 9h30 باغ اكزومبل 9h30. تاك نبرك على هادي سويفون. لي زانفورماسيون عاديين نو لو نيسونس حيتاش لي فرونسي لا بلوبار تيكون عندهم 3 نو. فوالا تكون لو نو اللي تنعرفو ابخي تيكونو 3 نو. البرينو دات نيسونس ناسيوناليتي لو سيكس. هنا type de titre là changer passeport numéro de passeport téléphone. Après فاش نعمل هاد لي زانفورماسيون تبرك على سويفون سي بون تصيفط لي واحد ليميل بانه سي بون سي كونفيرمي وتتعطاني لا كونفيرماسيون ديال لا دات ديال الرونديفو. اي ابري تنبريميها تنحطها في الدوكيومون اللي كاينين عندي. دونك حتى هنا سي بيان شدينا الرونديفو. فوالا كلشي مزيان عرفنا لا دات. دونك ابري قلنا بريباراسيون دي دوكيمون نيسيسير. هنا باش شديت الرونديفو دابا لي دوكيمون اللي غادي يخصوني لي دوكيمون اللي غادي يخصوني باش نوجدهم. عندي هنا واحد الفورميلا. فوالا تاك مزيان. هنا غنبدا بلو كونجوان فرونسي. ولا كانت عندكم ورقه وستيلو فو بوفي نوتي. دونك ديال الكونجوان فرونسي كاين عندي واحد لافيش فورمولا خصني نعمرها هي كاينه لتحت. انا غنخليها لكم في الديسكريبسيون. ابري فوالا اول حاجه ندير كوبي انتيغرال ديال لاك نيسونس نسخه كامله. اول حاجه نسخه كامله الفرنسي خص يجيب نسخه كامله معاه تكون ما فايتاش 3 موا. حيتاش مثلا شديتها مثلا في هذا الشهر خصني فاش نكون بغيت ندفع السي سي ام خص ما تكونش دايزه على 3 موا. دونك فيغ ا ميزور. فوالا اوكي اون كا دو فوفاج برودوي ان اك دو ديسي دو كونجوان. فوالا الا كان الكونجوان فرونسي الزوج ديالو ولا الزوجه ديالها ماتت دونك غتجيب واحد لاك دو ديسي شهاده الوفاه. ابري البروف دو ناسيوناليتي فرونسي. دونك هنا خصني البروف ديال ناسيوناليتي سوا الكارت ديدونتيتي سوا السيرتيفيكات دو ناسيوناليتي فرونسي سوا الباسبور. هنا تنصح بانه نحاولوا ندفعوا السيرتيفيكات دو ناسيوناليتي فرونسي. ولا الكونجوان فرونسي غادي يعرف منين غادي يشدها. هي تتعطى مره وحده في الحياه وتتبقى عندنا لا فاليدي ديالها سي افي. هادي غنحتاجوها ضروري في الزواج باش غنبغي نوصلوا للمرحله الثانيه ديال الزواج غتحتاجوها. دونك غندفعوا ليها. جات هي هذيك ما جاتش غادي نشد فوالا فوتوكوبي ديال لا كارت ديدونتيتي ولا الباسبور. دونك سي بون. هنا قلنا بروف ديال ناسيوناليتي. ابري باسبور لي دات دونطري دو سورتي دو ماروك نطبع كاع دوك لي دات اللي دخلت وخرجت فيهم من المغرب تا ندير لهم فوتوكوبي. ابري بروف دو ريزيدونس واحد لا بروف ديال السكنه بانني راه ساكن في لا فرنسا. شي حاجه اللي يكون عندي فيها لادريس سوا الفاكتور ديال الالكتريسيتي الورقه تاع الضوء ولا الورقه تاع الماء ولا الورقه تاع التليفون ولا الورقه الكونطرا ديال الواي ديال الكرا. ملي كنت ساكن مثلا مع لي بارون ديالي ولا شي حاجه تيقادوا لي واحد سيرتيفيكا ديبيرجومون في لا ميري هي تنحط هنا في هاد البلاصه هادي ديال بروف دو ريزيدونس. دونك ابري لا كالفيتور بون مينور هادي خصلو الموافقه ديال الاب والام ديالو. تاك الا كان بروتيجي الا كان مريض ولا كان شي واحد مسؤول عليه مثلا هو اللي غادي يعطيني لوتوريزاسيون
غادي خصني نديرها حتى هي في الدوسي ديالو. دونك هنا ما كاينش بزاف تاع الأوراق هادو لي قلت. تاك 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 دابا غنمشيو للكونجوا ماروكان، يكون عندو تا هو غونسيونمون ريلاتيف هادي كاينة في التحت غنهضر عليها. هاد لافيش غادي يعمرها. ابخي كوبي انتيغرال نسخة كاملة. ابخي فوتوكوبي ديال لاكارت ديدونتيتي كتو بيان سور اللور من القدام. دونك غادي نسخة كاملة، فوتوكوبي ديال لاكارت، شهادة العزوبة سيرتيفيكات سيليبا، شهادة العزوبة تكون تاينة فيها تاش 3 موا. هاد شهادة العزوبة تا هي تنشدها بالفرونسي فوالا منساوش بالفرونسي. ابخي من كديفورسي الا كنت مطلق غنعطي واحد الشهادة ديال دو نوغو مارياج، زعما ما غاديش نعاود نتزوج، هادي تا هي تعطى في المقاطعة. هاد الناس اللي كانوا مزوجين وطلقوا، من الناس اللي عادين يلا غتزوجوا اول مره ما يحتاجوش لهادي. دونك قلنا نسخه كامله، فوتوكوبي د لاكارت، شهاده العزوبه وشهاده السكنه. دونك هادو كامل بفرونسي، هادشي كاع اللي قلت بفرونسي. هادو كامل غنسالي باش نشدهم فرونسي تيكون غير في ريزيدونس، سا ديبون على حسب المقاطعات. الا لقيت لي ديرها بالفرونسي سي ميو، سي بيان ما لقيتش دونك اوبليجي باش ندير التراديكسيون ديالها. الا درت لها التراديكسيون تنجيب لوريجينال بالعربيه ونجيب التراديكسيون ديالها بالفرونسي. دونك هنا سي بون. هادو لي دوكيمون سي با زعما ماشي شي حاجه اللي كثيره. دونك انا غنجي لهنا، هادو كاين عندي دو دوكيمون كل واحد فينا غادي يعمرهم، كونجوا فرونسي كونجوا ماروكان، نو برينو، المهنه، دات ليو دو نيسونس فين زدتي، البيي، كود بوستال، la date de naissance, الجنسية، l'adresse, le rue, le pays, le téléphone, l'email, situation familiale célibataire bien sûr, si vous voulez divorcer, باك. إلا كان مثلا الزوج تاعك مات ولا كنتي مطلق تكتب لنا هنا ديفورسي ولا فوف، تكتب السمية ديال الزوج ديالك ولا دات فاش تزوجتي افون، دي بالنسبة للطلاق ولا الراجل اللي مات. دونك هنايا ابخي تنكتب السمية تاع الاب، السمية تاع الام، النو البرينون فوالا، الاب نو البرينون. ابخي تنسيناتور لا ميم شوز بالنسبه للكونجوا فرونسي، تا هو غيعمر هاد لي زانفورماسيون هادو. تنجي لهاد لو دوكيمون ديال تكون مشتركه بيناتنا. الدات ليو بريفي دو لا سيليبراسيون دو مارياج، غادي تنكتب لا دات و ليو ديال لو مارياج. باغ اكزومبل ديما نحسب ابخي 3 و 4 موا عندي لا دات هنا تتكون ماشي بالضبط اكزاكت وانما ان بو بري فوالا. دونك ابخي هنا عندو واحد لو كيستيون هنا تقول فوتير بو لي بارونتير ولا ليونس اونتر واش عندك شي قرابه ولا شي مصاهره مع الزوج ولا الزوجه ديالك. كانت وي غدير وي، كانت نو غدير نو. هنا ريجيم وانا هنا غادي هنا كاين عندي كونطرا. واش نتوما فاش هضرتوا على الزواج واش معولين باش انكم ديروا واحد الكونطرا دو مارياج؟ هاد الكونطرا دو مارياج غنهضر عليها حتى في واحد الفيديو اخر بوحدها، نفسر كيفاش كونطرا دو مارياج باش نفهموا بالزربه علاش شنو هي كونطرا دو مارياج و سيباراسيون دي بيان. فاش نديروا هاد الكونطرا دو مارياج هي سيباراسيون دي بيان اوكا الكا فاش غادي نطلقوا الله يستر يلقى واحد المشكل بيناتنا، سيباراسيون دو بيان زعما الحوايج اللي غادي نفرقوا بيناتنا، واش امواتي وانت غدي هادي ولا غدي هادي ما. دونك هادي كان في المارياج سانسير اي تو فري دونك با لا بين فوالا. Et après donc une crédit la loi applicable faut trouver maintenant est prévu. دونك هادي لك تجاوبت على السؤال الاول المارياج، الا كنت غندير الكونطرا غنجاوب على الثانيه حتى هي وي. Et donc ça change rien si la dernière oui هنا. donc après si on fait le contrat ou on le fait pas ça change rien. On fonce بيناتكم كما قلت ça change rien, c'est-à-dire après فاش غادي ندخلوا لا فرنسا دونك كنا معول اننا نديروها غنقدروا عاوتاني نقدروا موديفي نقدروا نديروها با دو بروبليم. واخا درتنا في الاول دونك ابخي سي با بروبليم. واش عندكم لي زونفون دونك حتى كانوا لي زونفون نكتب شحال بروميير دوزيام تروازيام باك نكتب لي نو ديالهم، الا ما كانوش ما نعمرش هادي. ابخي تاك لو ليو لا دات تاك تاك لي دو برينو لي سيناتور ديال لي دو كونجوان. حتى لهنا سي بون عرفنا
les documents nécessaires. On a le jour de rendez-vous. On a le jour de rendez-vous. Le jour de rendez-vous, c'est facile. Voilà. كيفاش تيدوز هو واحد لونتروتيان سامبل تندخلو لواحد لاصال لواحد لاجون تنبريزونتي لي دوكيمون كاملين تفيريفي واش لي دوكيمون سون بيان فوالا اي ابري ça dépend على حساب لي لاجون فاش طحنا دونك نقدروا ندوزو لونتروتيان في دو سال سيباري واحد غيكون في سال ولا نقدروا نكونوا في نفس لاصال دونك هنا ça dépend دي كيسيون نورمال فين تعارفتو شحال ديال الوقت نتوما تتعارفوا شحال تهضروا في النهار واش شنو الموين اللي باش تهضروا واش فيسبوك ولا واتساب ولا تليفون يسولك على الخدمه ديالها على لي بروجي ديالكم واش عندك لا فامي اون فرانس دونك هنا دي كيستيون نورمال عادي كنت نعرف الشخص راه غادي يجاوب ماشي شي حاجه اللي صعيبه لا دات نيسونس ديالك لا دات نيسونس ديالها الخوت ديالها لا فامي ديالها لا فامي ديالك دونك شي حاجه اللي سهله فوالا هادو خصنا نكون عارفهم اي فوالا هاد لو بيت ديال هاد لي كيستيون هادو كيما قلنا توجور pour vérifier voilà واش فريمون هاد الزواج حقيقي واش تعرفوا بعضياتكم voilà et tu après si là que le conjoint marocain ما تيهضرش الفرنسي هنا un peu ça va poser un petit peu de voilà ça va poser un petit peu de voilà de décalage pour la durée de l'entretien الا كان الكونجوا ماروكان ما تيهضرش الفرنسي هنا نقدر ندخل معكم بزاف على كيفاش تعارفتوا نتوما ما تهضروش نفس اللغه هنا دونك هنا جو بونس با كو يا ان كونجوا ماروكان كونجوا فرنسي جو بونس با كو ما غيكونش يهضر كاريمون فرنسي ولا كان تيهضر غير شويه دونك سي بون ابري قلت هذا هو اون جينيرال قربتكم من المقابله لونتروتيان كي تيدوز دونك ابري سي بون تمشي دونك ابري تسناو 2 موا حتى 3 موا اي ابري تخرج لنا السي سي ام ومن بعد تندوزو ليطاب الثانيه دونك في الفيديو ديالي سال على السي سي ام الا كانت عندكم شي كيستيون ولا شي حاجه ما عليكم الا تسولوا في لي كومونتير وغنجاوب اي ابري في الفيديو الجاي غادي نهضر لكم على لو مارياج لا بروسيدور ديال المارياج من بعد ما خرج لنا السي سي ام لو مارياج والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.